أريد أن نبقى جميعنا بخير يا عباسة، وأن نفتح عيوننا على ما يجري حولنا. إنك تحملين الأمر أكثر مما يحتمل يا زبيدة. لا أدري يا مولاي لما ترمي نفسها بالنهر. ما الذي سيدفع جارية مثلها لترمي نفسها في النهر؟ لا أدري يا مولاي، لا أدري. أقول والعين بها عبرة وباللسان العجب العجب. أقول والعين بها عبرة وباللسان العجب العجب. أصبحت قد راح العدا دونها ورحت فردا ليس لي صاحب. مولاي مولاي، كيف حالك يا إسحاق؟ أطال الله في عمرك. ذات الخال خادمتك. اسمعني، لله سلمى حبها ناصب وأنا لا زوج ولا خاطب. أقول والعين بها عبرة وباللسان العجب العجب. أصبحت قد راح العدا دونها ورحت فردا ليس لي صاحب. أحسنتي يا ذات الخال، أحسنتي. إن صوتك الشجي يذهب الهم والحزن، رؤيتك تجدد الرغبة في الحياة. فماذا لو اجتمع صوت شجي بجمال كجمالك، وهذا الخال على خدك كالمسك الأسود الغالي؟ أحسنتي. إسحاق، إسحاق، إياك أن تغني لأحد غيري. أمرك مولاي. هذا قدر كبير يا مولاي، وأنا لا أطمح إلا إلى ذلك.